السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم على قناتكم Formation en ligne dans la vidéo numéro 3 de la formation Revit 2023. اليوم ان شاء الله راح نشوفوا gabarit Revit. حكيت عليهم déjà في les vidéos اللي فاتوا، mais اليوم راح ندخل في ال détail تاعهم parce que نسحقوهم بزاف. اللي ما حبش يتبع la vidéo هذه يقدر يكمل la formation sans هاد la vidéo ويقدر يتبع normal يتعلم. Donc نفتح Revit. هنا قلنا بلي كي ندير nouveau عندي deux choix، عندي soit نخير projet، هاد ال projet لازم sélectionner gabarit ولا نخير aucun، ou bien راح نجيب كاش gabarit télécharger ولا نخدم في entreprise نخدم به. Sinon créer gabarit تاعي، هاد le cas créer gabarit تاعي نقدر نسيليكسيوني واحد من هادوما باش نديرو comme copier برك، ندير عليه copier l'essentiel par exemple architectural ou bien construction وندير OK. Donc انا واش راح يدير؟ واش راح يفتح لي projet ولا fichier جديد تاع projet. هو l'espace كيما تشوفوا كلش كيف كيف، mais هنا يكتب لك gabarit 2، d'accord. هاد ال gabarit 2 دا واحد les paramètres داهم ال gabarit اللي سيليكسيونيتو déjà، كنت قادر ما سيليكسيونيش. هابليك تشوف هنا les niveaux base T haut et cetera. لو كان ندير لكم exemple واحد اخر، نكليكي على ال fenêtre هادي، ندير nouveau gabarit، ندير زعما gabarit architectural، وندير création de gabarit c'est normal OK. وهنا تقدر دير OK كيما قلت لكم، تبدا كلش zéro، دير OK هنا. OK شوف انا les plans d'étage تفتح. Donc هنا يكتب لي gabarit 3، كي نشوف هنايا تلقى بلي شغل عطالك les paramètres، copié لك les paramètres تاع ال gabarit اللي سيليكسيونينا. انا راح نبدا بهذا ال gabarit ماشي هذا parce que هذا فيه bon c'est كيف كيف de toute façon، هذا parce que c'est plus simple هذا ما كان. Donc هاكي ال gabarit par exemple انا نبداو بالعفسه هادي. Bon اللي ما عندوش la fenêtre هادي كيما قلنا l'affichage دائما في n'importe quel logiciel روح vue، وهنا تلقى interface utilisateur وتافيشي soit هادي la fenêtre اللي هي l'arborescence du projet ولا propriétés، تلقاها في زوج هنا هايديك. Donc تروح vue وتجي لهنا، هنا هايديك اللي ما عندوش يدير arborescence du projet. صح قال par exemple ال niveau zéro تاعي نسميه rez-de-chaussée. Donc واش ندير هنا؟ نسيليكسيوني هنا، bon نفتح هادي اذا كانت مغلوقه نفتحها، plan d'étage، نجي niveau zéro clic droit وندير renommer هايديك. هنا قال هذا نسميه RDC rez-de-chaussée، c'est bon صح. هنا bon يعطيني واحد l'information، يقول لي كان واحد العفايس عندهم relation مع هذا راح يتسماو كيما هو aussi. يقول لي voulez-vous renommer les niveaux et les vues. هاد les niveaux دوك كي نروحو ليهم باش نبارامتريهم في ال gabarit تاعنا نوريكم un exemple كيفاش كي تموديفي هنا يتموديفيهم. انا نقول له oui pour le moment c'est bon. Bon هنا تبدل لي الترتيب شويه برك. انا d'habitude كي نحب نرتب l'ordre يكون صحيح نروح دائما ندير tiret de 8 باش تجيني هذيك الاولى، mais ماشي لازم هذه، ماشي obligatoire parce que راح تخرج لك après في l'impression. Donc هاي لك RDC niveau 1 niveau 2 صح. Donc انايا كملت هذه، حبيت نريغلي les niveaux تاوعي ولا les hauteurs تاوعي. نجي par exemple élévation ولا نكليكي على وحده من هادوما، d'accord. انا راه élévation كليكي زعما sud ولا est ولا كيما تحب façon. Donc عامليك هذيك la fenêtre اللي خرجت لي مقبله كان يحكي لي على هاد العفايس، هناك تشوف تبدلت automatiquement، وكاين d'autres choses اللي تبدلوا. Donc هذيك RDC تبدلت. هناك تشوف بلي عندي ثلاثه déjà، d'accord. لو كان درت ال gabarit الاولاني اللي كان هنا اللي بديت به ما نلقاش هاد الترتيب، ما نلقاش هكذا، نلقى d'autres niveaux. Bon par exemple انا حبيت نخدم زعما، انا دائما نخدم bâtiment، قال زعما les niveaux تاعي نكليكي على 3 هذيك نرجعها 306 وهذه نكليكي عليها ونرجعها 6 12 par exemple، ونكمل les niveaux تاعي. من بعد نتعلمو كيف نخدمو les niveaux هادو. Donc راك تشوف بلي هكذا هاد les paramètres ما نوليش à chaque fois نبارامتريهم، نولي نجي directement نلقاهم واجدين. صح كملت les niveaux تاعي صح. Donc انا هنا parce que كي نشوف انا rez-de-chaussée niveau 1 نكليكي niveau 2 ما نعرفش شحال راني داير niveau، mais كي رحت بدلتها دوكا منا هايليك تبدلت c'est bon. كي نشوف كامل les élévations هادو من بعد نقول لكم c'est quoi exactement هادو ما عمليك تبدلو، d'accord. نعاود نرجع rez-de-chaussée. عندي حاجه واحده اخرى par exemple حبيت نشارجي des familles. Donc انا par exemple كي نجي نرسم انايا architecture نجي نرسم mur، bon ماشي mur، poteau par exemple. Poteau عندي deux types، poteau architectural كي نكليكي عليه normal باش نلقى عندي. Des poteaux هكذا carré normal ولا rectangulaire، نقدر نرسم بهم هامليك. Mais حنايا في ال Revit راح نتعلمو بزاف عفايس، منهم انه هذا ال poteau ما نقدرش ندير به les calculs تاعي، soit نكونفيرتيه soit نرسمو directement structure. Donc كي راح هنايا poteau ندير structure ولا porteur هذا، sinon نروح structure هنا directement وندير poteau هابلي كاين غير هو. Parce que هنايا كي كليكيت la commande، bon، تخدمو ب architectural كيما قلت لكم ولا structure كيف كيف، نلقى غير HEA، تسمى نلقى غير charpente. Ça veut dire لازم نشارجي البيطون تاعي. كيفاش نديرها هذيك؟ تخدمها كيما قلت لكم منا ولا منا. دوك عندكم l'exemple منا باش تفهموا بلي كيف كيف. Donc كي ندير poteau porteur هنا يعطيني la commande هذه charger la famille. هذه charger la famille، soit ال gabarit يكون فيه l'information هذيك ولا ما كاش. انت اذا عندك هذيك العفسه تخدم بها la famille اللي كاينه تخدم، sinon تشارجي la famille من ال bibliothèque تاعك ولا ما فيهاش تيليشارجيتهم. انا ندير charger la famille هنا، غير ندير charger la famille، en réalité ما يخرجليش هنا، يخرج لي هنا. كيما نتوما يخرج لكم directement هنا French، يكتب لك French ويعطيك هذا. صح، انا bibliothèque هنا راني مانستالي bibliothèque française، d'accord. Donc نتوما واش ديروا هنا؟ كاين واحد ال lien تلقاه في la description، تيليشارجيوه. Donc اللي ما عندوش، ما وريتلكمش كيف تنستاليوه déjà. تجي لهنايا تفتح ال browser تاعك، content French Revit 2023 ولا n'importe quelle version عندك، ماشي لازم Revit. تدخل ليها هنا، هاي ليك contenu Autodesk Revit 23 ولا. Bon، انا هنا في ال Bing، في الجوجل راح يخرج لك affichage واحد اخر. هنا قلبت في Bing، donc حتى l'interface راح تبدل شويه. تدخل ليه انا ال site هذا تفاصيل تلقاوه في ال lien تحت، ما تكسروش لسانكم. هنا تجي تقلب على French، تحب تيليشارجي d'autres bibliothèques اللي تلقى فيهم d'autres familles ولا نقدر نقول لكم blocs، شغل كيما les blocs AutoCAD تقدر تيليشارجيه. Donc ماشي لازم دير French باش تشوف la différence ولا كاش ما عفسه يكون عندك un manque في ال bibliothèque française، تروح ل d'autres bibliothèques باش تيليشارجيها، تموديفيها وتسوفغارديها عندك. كيما انا نقلب تشيك، هاي لك français. Français تلقاو زوج en réalité، هاي لك، ça dépend l'affichage كيف يخرج لك. Donc هاي لك français، هاي لك français. انا في 2023 انا حتيليشارجي هذه. كاين d'autres اللي يخرج لهم template، يخرج لهم deux fichiers هنايا، وحده مكتوبه template. Template هي gabarit، تقدر تيليشارجيها تاني وتخدم بها كيما les versions. La question الاخرى جاتني version 2018 je pense. Donc تكليكي هادي فيها 1.2 giga، c'est bon، تيليشارجيها et cetera. ال lien هذا تلقاوه directement في la description، تقدر تيليشارجي. Donc اللي عنده d'autres versions ماشي 2023 يروح يدير les mêmes étapes هذوما اللي كتبتهم، يكتب content French 2018 19 et cetera، تلقى deux fichiers، واحد template، l'autre كيما هذا. واحد فيه téléchargement تاعو يكون فيه زعما 20 ميغا ولا 40، والاخر فيه 1 جيجا. وتلقاو هذا ثانيه les versions جدد 2022 et cetera تلقاو هذا. Donc نتوما تيليشارجيو هذا الكبير هذا ماشي international French، c'est bon. انا كي تيليشارجيت نلقى هادوما. Donc انا رايح poteau، نروح poteau، هاي ليك، mais ماشي هاد les poteaux، parce que هاد les poteaux architectural، d'accord، ما نقدرش نشارجيهم. لو كان نشارجيهم هنا يقول لي erreur. نديرو وحده فيهم، هام ليك le type تاعهم، قال هذا par exemple لا لا rectangulaire. ندير له ouvrir هنا، يقول لي شو voulez-vous essayer charger la famille كدا من هيك. هاد la famille هي تاع archi ماشي تاع génie civil. Donc نقول له remplacer ولا ما حتبدل والو هنا. Donc واش ندير هنا؟ لازم تروح dossier اسمه structure، d'accord. هاني structure اللي تلقى فيه d'autres dossiers اللي فيه كامل العفايس اللي عندهم paramètre structure اللي هي poteau. هنا تخير poteau en béton ولا acier ولا bois et cetera. هنا خير عندك carré ولا rectangulaire. راح ندير rectangulaire، ندير ouvrir. Là c'est quoi la différence entre les deux؟ هذا c'est عنده بارامتر واحد، تعطيلو غير largeur ولا largeur يدير لك les deux côtés. هذا non، عنده les deux côtés. ندير ouvrir. Donc هنا كي نجي نخير هنا شوف بلي عندي d'autres familles تشارجاو، صح، نقدر نبدل، c'est normal، les tailles تاعهم ونخدم بهم. Donc كي نحط انا exemple هكذا وليك هاو poteau تاعي كي يشوفوهم 3D هاوليك، c'est bon. Bon، les paramètres et cetera دوكا نشوفوهم في les vidéos الجايين ان شاء الله. Donc هنا نقولوا par exemple كملت les paramètres ou bien نزيد عفسه برك، remarque خفيفه. Donc نقدر نزيد quadrillage. هاد l'option تلقاوها partout. Quadrillage تاعي هاوليك، سيليكسيونيه. نافيشي برك ال numéro تاعو منا ونحيه منا. نزيد نعاود ندير autre quadrillage هايدا. Donc quadrillage هذا علاش درتو؟ باش كي نجي نخدم projet جديد نقدر directement ندير copier coller، ومن بعد نتعلمو exactement c'est quoi les quadrillages، كيفاش دير les paramètres تاعهم، كيف يولو rapide. Donc هايليك bon تقدر تقلب دير هنا un وهنا un ولا ال contraire، donc غادي ترجع ليك نتايا. D'accord، par exemple نقولو كملنا. Donc هذا هو ال gabarit تاعي، c'est bon. واش ندير هنا؟ نروح ندير enregistrer، soit enregistrer ولا enregistrer sous. Déjà هنا غير remarquer كي ندير enregistrer sous ما نقدرش نونجستريه projet، automatiquement شغل فيريها. Donc تلقى غير gabarit، كليكي عليها، c'est bon. تجي dossier تاعك كيما انا رحت نروح لل bureau par exemple، نروح dossier سميتو gabarit ونخبيه. Bon كنت مخبيه déjà، نعاود نرونوميه سميتو gabarit archi par exemple، ندير enregistrer، يقول لي voulez-vous écraser parce que عندي déjà، c'est bon ça y est. Donc هكذا كملت gabarit تاعي. هنا تقدروا تزيدوا d'autres paramètres كيما les unités. Donc انا كي نروح gérer هنا نلقاه بالمتر، c'est normal parce que رانا نخدمو في هايليك، تلقاها في gérer unité. Mais après هادو زيدو موديفيهم حتى نعرفو واش رانا نديرو exactement. كيما هنا تلقاها هايليك بالمتر، هنا بال degré، اذا عندك des angles واحد اخرين ولا هادو ال détails كامل ان شاء الله نشوفوه les vidéos الجايين ان شاء الله. C'est bon كملت هكذا كيما قلنا، سوفغاردينا هاد ال gabarit، fermer كلش، نزيد نفيرمي هذا، c'est bon. Donc كي ندير nouveau عندي deux cas، soit نجي نحوس نلقاه هنا نخليه هنا نزيدو la liste هادي، ou bien نولي à chaque fois نفتحو برك منا. نروح انا directement à chaque fois نروح نسيليكسيوني dossier تاعي، قال افتح لي à partir من هاد ال gabarit. D'accord ندير open. Donc هنا واش راح يدير هو؟ كي ندير OK يفتح لي une copie من هذاك ال gabarit، يكريي لي projet à partir من les paramètres du gabarit اللي خدمناه. دوك يسميوه لي projet 4 عليك. واش نلقاها لك rez-de-chaussée؟ كي نروح les élévations تاعي نلقاهم par exemple هاي 0 3 6 6 12. كي نشوف هنايا نلقى هادو مرسومين. كي نروح les poteaux par exemple، poteau structeur على ولا porteur، هادي نلقاه شارجي لي la famille. وانت تقدر تشارجي بزاف فايس، soit les portes، les fenêtres et cetera، mais de préférence ما تشارجيش فايس بزاف. شوف ال manque اللي يكون خفيف برك، sinon ال gabarit يولي ثقيل بزاف. Donc هذا هو ال gabarit، هذه هي la notion du gabarit. كاينه عفسه برك ما زدتهاش، donc ندير fichier دقيقه برك، pardon شي fichier. كي ندير nouveau ça dépend la version تكون تخدم بها. Donc انا سحقيت ال gabarit une autre fois ما نلقاهش هنا، donc حبيت نزيدو directement ونولي à chaque fois نلقاه ونخدم به. واش ندير هنايا؟ واش تعلمنا خطره اللي فات déjà، je pense شفناها في les options. Donc نروح fichier، نروح options، نروح emplacement fichier. هنايا نقدر نزيد ال gabarit تاعي، d'accord هادوما. Donc هنا واش ندير كيما راكم تشوفوا هكذا، نقول له ajouter bureau، de préférence تحطوه في endroit ماشي البيرو، باش تورغانيزي الخدمه تاعك دائما حطوه في endroit لي تخدم به à l'aise هكذا. C'est bon OK هابليك gabarit archi OK. Donc à chaque fois نروح ندير انايا هادية، كي ندير nouveau هنا تلقى gabarit archi تاعك. الاخرين تقدر تسوبريميهم اذا ما تحقهمش، كيما هذا gabarit architectural نقدر نسوبريميه وندير OK. Donc هذا واش عندنا في هاد la vidéo، j'espère تكون برك la vidéo كانت كلير. اذا عندكم des questions ولا des manques d'informations اللي ما درتهمش ولا عفسه importante زابيتا، تقدروا ديرونا في les commentaires. و à chaque fois كل ما تلقاو commentaire bien ولا عفسه تحقوها ماذا بكم ديروا le j'aime هكذا باش ندير عليها une vidéo. Donc يعطيكم الصحه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.